توقعوش فيها اولا ما بغاوش يكملوا، فهنا الاستاذ غادي يسولك، خصك تعطي واحد الجواب مقنع. وإلا كنتي ديجا عندك اكسبيريونس وخدمتي في شي شركه فغتقول جي ترافايي دون لا سوسيتي اكس، تقول سميت الشركه اوطون كو، يعني لا فونكسيون ديالك شنو كنتي كدير دورون اكس موا، شحال من موا خدمتي اولا شحال من سنه. وإلا كنتي درتي دي ستاج غادي تقول durant mon parcours scolaire j'ai effectué des stages dans les sociétés، غتقول الاسماء ديال لي سوسيتي وايضا لي فونكسيون ديالك شنو كنتي كدير ولي سيرفيس فين كنتي خدام ولا دوري، واش 2 موا ولا 3 موا ولا 4 موا. وثالث حاجه هي علاش اختاريتي هاد الشعبه اولا هاد الفورماسيون، pourquoi vous avez choisi cette formation. انا وجدت لكم 6 ديال الاجوبه، كل واحد يختار الجواب اللي مناسبه. الجواب الاول هو j'ai effectué des recherches sur les différentes branches disponibles et je les ai comparées avec mes compétences et mes propensions et j'ai choisi la branche X car c'est l'idéal pour moi où je peux donner plus et réussir. فالمعنى ديال هذه الجملة أنك درتي مجموعة من الأبحاث على كاع الشعاب المتوفرة بالنسبة للمستوى ديالك وقارنتيهم مع الكفاءات والميولات ديالك، ولقيتي بأن هذه الشعبة هي المناسبة ليك، هي الأمثل بالنسبة ليك اللي ممكن تعطي فيها أكثر وتنجح فيها. ثاني احتمال هو basé sur mon niveau scolaire et mes compétences dans certaines matières, un prof m'a proposé de continuer mes études dans la branche X. Puisqu'il a des informations sur cette branche et sur mes capacités, j'ai trouvé son conseil très utile. والمعنى ديال هذه الجملة أن واحد الأستاذ شاف بأنك أنت ممكن تعطي أكثر في هذه الشعبة هذه نظرا لأنه هو عنده معلومات عليها وعنده معلومات عليك وأنت كتثق في الرأي ديالو، خديتي بالنصيحة ديالو. ثالث احتمال هو depuis mon enfance je veux devenir un et j'ai décidé de suivre mon rêve et le réaliser. C'est pour cela que j'ai choisi cette branche afin d'arriver à mon but professionnel. هذه الجملة معناها أنك منذ الصغر كان عندك واحد الحلم أنك تولي
بطبيعة الحال شي حاجة اللي عندها علاقة بالشعبة، وقررتي انك تتبع الحلم ديالك وتحققه. داكشي علاش اختاريتي هاد الشعبة هادي باش توصل للهدف ديالك المهني. ورابع احتمال هو بالنسبة للناس اللي كيطلعوا من نيفو تيكونوا باسخيت، ممكن يقولوا j'ai un diplôme de spécialisation ou la qualification ou la technicien dans la branche X et j'ai voulu continuer mon parcours scolaire en étudiant le niveau qualification technicien ou technicien spécialisé pour développer mon niveau scolaire et professionnel. الجمله هذه او هذا الاحتمال هذا هو بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم واحد ديبلوم قل من هذا اللي هما فيه دابا، والمعنى ديالها انه غادي يقول بان عنده ديجا واحد ديبلوم وبغى يزيد واحد ديبلوم واحد اخر فوق هذاك اللي عنده. مثلا الا كان عنده ديبلوم سبيسياليزاسيون بغى يدير الكاليفيكاسيون او لا الكاليفيكاسيون يدير تكنيسيان او لا تكنيسيان يدير تكنيسيان سبيسياليزي باش انه يطور المستوى الثقافي والمعرفي ديالو وايضا المهني. خامس احتمال هو je connais un proche qui a réussi sa vie en étudiant cette branche et puisque j'ai un niveau scolaire pareil, des capacités scientifiques et culturelles, un amour pour cette branche et aussi une grande volonté de réussite, j'ai décidé de suivre son chemin et pourquoi pas le dépasser. فهاد الجمله هذه الا ما تقالش بهذه الطريقه يمكن انها تطيحك في الفخ ديال انك درتي واحد الشعبه فقط حيت واحد الشخص كتعرفو دارها. لذلك خصك تعزز الموقف ديالك. هادشي اللي قلت في المعنى هنا، يعني كتنعرف واحد الشخص اللي نجح في حياته مني دار هاد الشعبه هذه، وبما انني انا عندي نفس النيفو سكولير ديالو وعندي القدرات والمهارات العلميه والثقافيه وحب لهاد لابرونش هذه وواحد الاراده قويه باش انني ننجح، علاش لا نكون بحالو او لا كاع نقدر نفوتو. وسادس احتمال هو j'ai des talents dans le domaine X et je veux les encadrer dans le centre 2 pour fusionner mes études et mes compétences pour mieux intégrer le marché du travail et développer mes compétences. والمعنى ديال هذه الجمله انه عندك واحد الموهبه في واحد لو دومين اللي غتقولو وبغيتي انك تاثرها في واحد لو سونتر اللي غتقول سميتو باش انك تجمع ما بين القدرات ديالك او الموهبه ديالك وواحد دبلوم معترف به اللي غادي يمكن لك انك تولج سوق الشغل وايضا تطور الكفاءات والقدرات ديالك. اذا واخر حاجه هي هدفك من الدراسه. بطبيعه الحال هو الحصول على وظيفه مستقره، تطوير المعارف والمهارات والكفاءات أو إنجاز مشروع خاص. هنا خاص يكون عندك واحد فكرة مشروع باش إلا سولك الأستاذ يعني تعطيه واحد الفكرة على المشروع ديالك، اسم المشروع وعلاش بغيتي ديرو. إذا كما شفتوا في الطريقة باش أنك تقدم راسك سهلة وبسيطة، فقط خاصك تنظم الأفكار ديالك وتختار جمل اللي تكون مناسبة. واللي بقى لي نقول لكم هو من الافضل تمشي واحد نهار ولا يومين قبل ما تبدا القرايه باش هكذا تاخذوا استعمال الزمن ديالكم وما تبقاوش سالفين. وبالنسبه اللي عنده شي فكره وما عرفش يدير لها الصياغه فقط يكتبها لي في كومونتير وانا غادي نحاول نساعده.